ده منو كان من حقك ده؟ انا هنا راجل البيت وكلمه كلمتي، وانا موافق وحنعرس غصبا عني. يا ولد، انت ما راجل البيت، راجل البيت ابوي ده، وطول ما هو حي انت ما عندك كلمة علي. واللي بيحدد انا هعرس منو. امي اتكلمي. حاتم، اللي بتعمل فيه ده ما صح. ابوك ده ما مات وهذا يسمع في كلامك ده، واضح انه هو ما موافق على العرسه دي. فيا ولدي الله يرضى عليك، ما تضيع البيت وتضيعنا معاك يا ولدي. ما في يا حجه، يعني ده زول عنده قروش وحغير حنا ما يدير الاحسن. بعدين ابوي ده الفيلم مكفيه، انا هنا راجل البيت ده. حاتم، الله لك انت من حق ابوك اللي قتلته هو حي ده. يا اخي احترم ابوك يا اخي، انت ولد قليل الادب ولا شنو؟ انا ما داير كلام كتير وما داير اغلط. حنين، الزول ده انا اديته كلمة وما حرجع فيها، هتعرسيك ورايح فوق رقبتك. ما بعرسه يا حاتم، انا في وانت في، ما بعرسه. ما داير تعرسيه ليه؟ عندك راي بتطلع معاه من ورانا ولا شنو؟ يا وسخة. وزغاله في البيت يا غافل. كان بتقول ادبك عليك. انت بتمد ايدك علي؟ وقع علي، وقع علي، وقع علي، وقع علي. ابوي يا ولد، ما تبرر مالك، تعال في ابوك ده. براكم يا.